السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الموتوسيكلات الكهرباء للأسف في اليومين اللي فاتوا دول عملوا ضجة كبيرة جدا، سواء على الفيس أو اليوتيوب أو التيك توك، كل المواقع. ناس كتير جدا داخلة بتجرب موتوسيكلات كهرباء وتقول لك لو عايز تحول موتوسيكلك من موتوسيكل عادي لموتوسيكل كهرباء. طيب النهاردة عايزين نعرف تفاصيل مهمة جدا عن أيهما أقوى وأفضل، البنزين ولا الكهرباء؟ ده رقم واحد. اتنين، طب الكهرباء ديت كفاءته عاملة إيه؟ طب ولو نزل هنعمل بيه ايه؟ صلى على النبي عليه الصلاه والسلام، وتعالى مع بعض نعرف كل حاجه بالتفصيل النهارده. يلا. شوف يا سيدي، بعد ما تصلي على النبي عليه الصلاه والسلام، اول حاجه الموتوسيكلات الكهرباء والبنزين ايهما اقوى؟ لو هنتكلم عن السرعه والعزم، البنزين ده رقم واحد ومفيش خلاف ومحدش هيختلف على دي. تمام؟ الاتنين مع بعض. عايز عزم وسرعه بنزين، طب عايز سرعه بس يبقى كهرباء. كهرباء مفيش فيها عزم، مش هتلاقي عزم زي البنزين. تمام؟ ده بل بالعكس، يعني لو قلنا في المحركات نفسها ما تقارنش بين عزم وقوة الديزل والبنزين، كل حاجة ولها حاجة، ده بلا خلاف. طيب هنرجع بقى لإيه؟ عرفنا ان البنزين عزم وسرعة الاتنين مع بعض، هنا سرعة بس. طب لو قلنا الكهرباء، انا عايز كهرباء لان اصلا مش محتاج عزم والكلام ده، انا هركب لوحدي ومواصلات داخلية وموظف والكلام ده. الكهرباء هتمشي معايا. اول حاجة، ايه امكانيات الموتوسيكل اللي انت راكبه من الكهرباء والتحويل والشكل؟ طبعا شفنا الفيديوهات اللي انتوا شايفينها ديت، الفي... الفيديو اللي شكل الموتوسيكل ما ينفعش اصلا يكون شكل موتوسيكل، في علبه صاج، في ترابيزه محطوطه في قلب الموتوسيكل مكان الموتور، ما ينفعش. لكن في بعض المستوردين لما نزل الموتوسيكل الكهرباء عمل شكل جميل جدا، وتم اقتراح بعض الامكانيات اللي ممكن تضاف اليه. يعني مثلا ايه؟ اول حاجه، طريقه الشحن هتبقى شحن من البيت، انا هشحن البطاريه من البيت ويكون شحن سريع. تمام. اتنين، هيكون في بطاريه احتياطي في قلب الموتوسيكل، ان البطاريه الاساسيه لو فضت هعمل ايه؟ كل اللي ما هعمله ان انا احول الفيشه، بس هشيل الفيشه احطها فوق. طبعا احنا عارفين ان الموتور ده البطاريه، والموتور بتاع الموتوسيكل ده البطاريه، والموتور اللي شغال بيلف الجنط هو اللي في الجنط الخلفي. التانك فاضي، فده ممكن يبقى ايه؟ يبقى بطاريه احتياطيه للبطاريه اللي تحت، فتشيل بس تغير مكان الفيشه وتكمل مشوارك، وبعد كده عما تروح تشحن. طبعا ده هيكون افضل بكتير جدا. وفي نفس الوقت هنقول قوه البطاريه هتكفيك شغل كام كيلو. ما احنا برضو ما ننساش حاجه مهمه جدا، ان كل ما زاد الوزن والضغط والحمل على البطاريه هتنفد بسرعه. ما ننساش زمان لما كنا بنشغل الراديو الكاسيت ونعلي الصوت على الاخر، بيفرق في عمر البطاريه واستخدامها عن لما يكون الصوت واطي. يعني الحمل على البطاريه بيستهلكها بسرعه طبعا. فعشان كده لازم تحط في حساباتك انت عايز الموتوسيكل ليه. ما ينفعش اكون انا عندي عمل شاق واروح اجيب موتوسيكل كهرباء بلا خلاف، وما تسمعش كلام حد تاني يقول لك لا ده هيتحمل، هو عايز يبيع بس ويسوق بس. تمام. لكن عايز حاجه تمشي معاك 100% مظبوطه، يبقى لازم تاخد الكلام ده اهو محمل الجد وتقارن زي ما انا بقارن لك. اللي هو اول حاجه الشكل بتاع الموتوسيكل، ما ينفعش اركب حته صفيحه ماشيه على الارض، لا انا عايز شكل كويس. طيب عملنا الشكل، الموتور اللي قدام على جسم بطاريه، والجنط اللي ورا تمام، والتانك عملناه بطاريه احتياطيه وزي الفل، وعملناه على كذا اصدار، مش شرط اصدار واحد، كذا موديل وكذا ماركه، وحسنا شويه. طيب البطاريه دي هتكفي قد ايه؟ ما هو ما ينفعش تجيبني واحد بيقول لك البطاريه هتكفيك 40 كيلو. احنا اقل مواصله النهارده في مصر 40 50 كيلو. طيب انا كده وهتشحن في قد ايه؟ ما انا معلش، اوعى تقول لي 40 كيلو تشحن لي في 10 ساعات. مفيش قهوه هتتحملني 10 ساعات قاعد عليها عشان اشحن. تمام. ما تقوليش برضو بدل البطاريه، ما هو مش هبدلها في كل مكان، ما فيش اماكن تسع الموضوع ده. طيب المفروض بقى، ده المطلوب من كل الناس اللي بتفكر في موضوع موتوسيكلات الكهرباء. رقم واحد الشكل. اتنين
تحمل البطاريه، قدرتها تحمل كام كيلو، السعه بتاعتها. 2 بطاريه احتياطي عشان لو وقفت في الطريق وارد ان انا اشيل حد ورايا، فهياخد مني، هيستنفذ مني عمر البطاريه. طيب وارد ان المشوار اتغير، الاوردر اختلف فبدات اطول، طب انا عايز حاجه احتياطي معايا زي الاحتياطي بتاع البنزين. تمام. الشحن بتاعها هيكون في اي فيشه كهرباء. ما تقوليش انا عامل لك كباين تعدل تغير منها البطاريه، لا انا مش عايز كباين، انا عايز اي فيشه اعدلها ويكون شحن سريع. تمام. يبقى تمشي على المنظومه ديت بحيث انت تنجح في مصر. انا يعني دي نصايح اهي للكل، انا ما بكلمش مستورد بعينه او تاجر بعينه، لا انا بتكلم كله. رقم 1 قلناها الشكل العام، الستايل يكون كويس، سعه البطاريه، السعه التخزينيه بتاعتها، احتياطي ليها، اماكن الشحن او اماكن تواجدها، قطع الغيار والاستبدال والصيانه. تمام. الاصدارات بقى، ولا هتتعدل على كل الاصدارات؟ يعني ما تجيبليش جنط يكون مثلا اللي هو مقاس 16 وتقول انا هعدله لك على جميع الموتوسيكلات، لا ما ينفعش. لا انا عايز مقاس 16 ده هيكون مثلا على ايه، هوجن 3، الداي 40، الهوجن 5، الوينج، الكلام ده. طب المسطره هيبقى شكله مش حلو. طيب هتجيب لي ال 18 ما يركبش على دي. فلازم يكون متعدد الاصدارات. تمام كده. بعد كده خدمه ما بعد البيع، احنا عملنا وخلاص وكل حاجه اطمئننا عليها. الصيانه واللف بتاع المحركات، ولا المحرك لو باظ هيترمي، البطاريه لو باظت هتروح فين، ولا استبدال، ولا المنظومه دي كلها كده لازم تكون متكامله. ليه؟ عشان نشوف، وفي الاخر بعد ما تقول المنظومه دي كلها هيوصلنا انا كمستخدم بكام، او التعديل من محرك بنزين لكهرباء هيبقى بكام، وهل لو انا بدلت من محرك بنزين لكهرباء الموتور القديم بتاعي والجنط الخلفي هتاخده ولا لا. تمام. فلازم نفهم الموضوع ده كله عشان نعرف نقيم في الاخر هعمل ولا مش هعمل. لان طبعا هنرجع تاني لاول نقطة قلناها، مش هيفكر في التعديل ده الا الناس اللي شغلها دندنة ما بتشتغلش، لا ده هو بس ايه، مواصلات، سفر لوحده كده، ايه 40 50 20 كيلو كده حواليه. لكن الناس اللي شغلها دليفرية وشغل شاق وتقيل وتوصيلات والكلام ده مستحيل يفكر في التعديل ده ايا كان نوعه، للاسباب اللي احنا قلناها كلها. تمام. غير ان هو عايز حاجة عزم وقوة اكتر منه من السرعة عشان تتحمله، عشان تعيش معاه اطول فترة ممكنة بدون اعطال او باعطال خفيفة. دي كده شوية نصايح واسئلة، طبعا رجاء او تكرما من الجماعة اللي فاهمين في المسألة ديت يجاوبوا تحت في التعليقات عشان نظهرها للناس والناس تطمن او تشوف هتعمل ايه. بس كده، دمتم في امان الله، السلام عليكم ورحمة الله.